جديده واللي من عاودت وليت لكم بلا فيديو اللي كنت وعدتكم ديجا بها، واللي هي ان شاء الله تكونوا عرفتوها. اللي هي ماذا يوجد في حقيبتي للسفر. كنت قلت لكم ديجا عليها في المفضلات الصيفيه، قلت لكم اذا كنتم حابين ندير لكم فيديو هكا صغيره اللي ندي فيها لي مينياتور، يعني لي برودوي صغيورين، قولوا لي وكنتو حابينها. دونك انا درتها لكم. قبل ما نبداو في الفيديو تاع اليوم ما تنساوش زوج حاجات: الاشتراك في القناه، يعني تابونيو غير لتحتها، وما تنساوش ثاني لا نوتيفيكاسيون لا كلوش تابزوا عليها باش غير نحط لكم فيديو جديده تجيكم لا نوتيفيكاسيون ولا الاشعار. وهذا مكان هيا نبداو. الوغ عندي هاد لابوشيت كما راكم تشوفوا فيها جايه غاز. شوفوا هي تبان صغيره بصح محاينها شحال كبار، ترفد بربي. الوغ جايه غاز، شريتها ما نقول لكم باش ما نكذبش عليكم، ما نقول لكم شريتها من الجرف، ما نقول لكم شريتها من المارشي. واش من المارشيه تاع البيار يا ميسوني، شريتها ب 80000 ولا 60000 80 جاب ربي. وسوليده يعني فيها هاد الكروشي. هذا هو اللي يلصق. واش ندي جايه غاز، وديجا مكتوب لهنا ترافل اذا كنتم تشوفوا، ومرسوم هنا طياره تما، يعني ندوها معنا كي نفواياجيو. انا كي نفواياجي ندي معايا هاديه، وندي وحده اخرى صغيره تاع كلينيك دوك نوريكم واش كاين فيها. نبداو بهذه الحاجه الاولى اللي عندي كما راكم تشوفوا لهنا نحلو. عندي هادوما سيدي لانجات انتيم تاع اوان، يديروا 150 دينار. لي لانجات انتيم نديهم معايا دائما. انتم البنات لازم من بعد سورتو كي نروحو فواياج ولا نديبلاسيو في بلاصه ماشي مافين بها، دونك لازم يكونوا معنا من في الصاك تاعنا تاع كل يوم، لازم يكونوا. ومن بعد هاد لابارتي هنايا عندنا لي بروتيسيف كما راكم تشوفوا فيهم، وهاد لابارتي كاين لي كوطون ديسك و لي كوطون تيج. انا حطيتهم في هاد لو ساشي هكا باش ما نديش معايا لو باكي كاع، باش ما يديليش بلاصه. ميم لي كوطون تيج ما ديتش لاباط كاعتك باش ما تديريش بلاصه، اديت غير واش سحقيت. ونعاود نرجعهم هنايا. هاد لابارتي كي نحلوها البنات شوفوا بزاف ترفد وقد فيها شويه ليسباسا. واش عندنا في هاد لابارتي؟ عندنا لي برودوي كاعيتك اللي هما نبدا بها هي لا بروس دون وهاد لو دونتيفريس هاد الصغيور هذايا تاع كولغيت. راكم تشوفوا فيه استعملته باسكو هاد لابوشيت كنت ديتها معايا كي ديبلاسيت لا دارنيير فوا. دو بريفيرونس البنات كي تشرو لي بروس دون ما ترموش هاد لو تروك تاعهم، خلوه باش كي تفواياجي ولا كي تروحي تباتي عند اختك ولا عند مانك ولا عند عمتك تديه في هذا. خل تديها في ساشي معاك باش تكون بيان، تكون محميه. فوالا كما قلت لكم. ومع الدونتيفريس ديالها هذا ديماكور لي زيو اي لو فيزاج من عند بيوديرما لو ميسيلر هدايا اللي يدير غير 32000 كنت ديتو. ومن عند البارافارماسي لا زو اللي جاي في شراقه. شوفوا وكنت هاد القرعه ديتها معايا تاني كي رحت لتلمسان ديما كيت بها انا ماما وخديجه. دونك هذه تشد كي تروحي فواياج تروحي فاكونس. هذا النوع تاع لي ديماكيون تحقيه بعدا في الصيف كما قلت لكم. عندنا هذا. وثاني كي نكمل ديماكي وجهي لازم نغسلو، سواء نغسلو بالماء والصابون ولا بلو سافون فيزاج ولا بلو جيل نيتوايون. الوغ عندي هذا وشنو هذا؟ كان فيه لو ديماكيون تاع افان. ميم هاد الفورما الصغيره تانيك تاع افان تانيك تستعمليها كي يكون عندك ديبلاسمون تاع يومين 3 ايام. ديري لو جيل نيتوايون ديالك لهنا ولا لو سافون فيزاج تاعك لهنايا باسكو صابون يعني يجي عاقد هذاك الصابون كل يوم تغسليه به شويه. سينون تدي لو تيوب تاعك نورمال. الوغ انايا ندي تيوب نورمال باسكو نغسل به انا وماما واختي. بون وريت لكم هذا النوع يعني باش تدو فكره. فوالا كي تكملي تغسلي وجهك تنشفيه لازم لك اون كريم هيدراتونط. الوغ انا باش نغسلو وجهنا سواء نديرو اون كريم هيدراتونط ولا نديرو ماسك ولا نديرو غوماج على حساب المود ديالنا. انا ننصحكم بهاد الزوج. اللي تحب اللي ما تحبش تزابي هاد ليتاب. هاد لي دو ديتهم من عند لو ماغازان بي فلاور اللي جاي في رويبه. هذا ماسك 1 مينيت سكين ديتوكس هذا تانيك. الوغ هذا تستعمليه ماسك ديري فيه وجهك
تخليه دقيقه، مكتوب هنا دقيقه بصح انا نخليها 4 5 دقائق باش ما نكذبش. ومن بعداتك تغسلي وجهك وتحسي لابو تاعك راهي رطبه. هذا تحبي ديريه ماسك وتانيك تحبي تخليه يعني ديري غير شويه تخليه كوم اون كريم هيدراتون تماسي وجهك كاع يديك. وهذا غوماج وتانيك ديريه ماسك، يعني فيه واحد الحبيبات اللي ما يتبعني في انستغرام، راني نحط كلش في انستغرام ما فنوريهم، يديروا 68000. ننصحكم البنات ماشي شرط كي تروحوا فواياجي ولا فاكونس، مي البنات اللي حابه ماسك وغوماج في نفس الوقت ننصحها بهدايا تاع نيفيا ديال 68000 كيما قلت لكم. هاد الزوج معايا اون بليس صغيورين ما يدوش بلاصه. اذا كي حابه تزابي ديريكتومون ننصحك تدي معاك لو سيروم بعدا اذا كانت عندك البشره دهنيه ولا مختلطه. هاد لو سيروم تاع فيتامين سي. بون كيما قلنا نزابيو هاد ليتاب كي نكملوا نغسلوا وجهنا نديروا هاد السيروم نابليكيوه في وجهنا، ولا الصباح قبل ما نبداو نماكيو نديروا لو سيروم صغيور. وجهنا ديماكينا غسلناه ورطبناه درنا ماسك درنا غوماج. دوكا نروحو كوتي شامبوان. ابخي شامبوان ما نكذبش عليكم انا ندي الفورمه الكبيره باسكو كيما قلت لكم نغسل انا وماما شعرنا الزوج مصبوغ الزوج دايرين البوتوكس دونك نغسلو بسون سولفات. ندو معانا لو غران فورما هكا باش نستعملوهم كيف لو شامبوان ابخي شامبوان او لو ماسك باين. ومن بعد انا واش نقول لكم لو جل دوش عندي هدايا تاع كوتيج كاكاو انوازات. شحال يريح بنين هذا هايل، يريح دانات شتو دانات هكاك يريح. هذا يدير 40000 الفورما الصغيور هذايا. ثاني كنت خديته من عند بي فلاور. كي نغسلوا الكور ديالنا يكملوا ندوشوا لازمنا الترطيب. عندك هاد لا لوسيون هيدراتونت تاع لابوغاتوار نهيل، ولا عندك هاد لو لي كوربورال من عند يفروشي هايل تاع الفرامبواز يهبل. هذا صغيور شوفوا صغيورين للزوج. ولا عندنا هاد لا كريم هيدراتونت تاع فرفشه. سي فري كو هادي سي كريم هيدراتونت بور لي مان، مي تقدري تستعمليها في يديك وفي رجلك ثاني تقدري تستعمليها في لو كور ديالك. فوالا هادي تانيك صغيره شوفوا ما تلحقش ميم با قد يدي. دونك من جهه الترطيب دائما تدو معكم حاجه ميم سي راكي حد فواجي الو كان يومين كدوشي لازم ترطبي. ومن بعد شوفوني انا شحال صغيور. عندنا هاد الميني ديودورون تاع ناخطا شوفوا شحال هايل صغيور. هذا مخدوم سبيسيالمون لي فواياج لي ديبلاسمون وثاني كي تحطيه في الساك ولا لابوشيت ديالك. هذا يشد لك فيه شحال فيه 100 ml البنات 100 ml وي ويريح بزاف هايل. ومن بعد نكملوا بلا بروم تاع موضه. هذه انجل بزاف هايله شحال تعجبني. هذه ديجا تشوفوا بعينيكم قربت تخلص لي. دونك من جهه لو ديو عندي هاد الصغيور وعندي هاد لا بروم وثاني كي تشوفوها هكا ما تحقروهاش باسكو تشد وتقعد في الكار وتقدري تستعمليها ثاني كوم بارفان. قلت لكم هذه شحال فيها 15 ml 75 مليلتر. دونك هذا واش ندي معايا. وهنايا بون هذا واش عندي لهنا. رطبت وجهي وغسلته ودرت له ماسك وغوماج وتانيك رطبت الكور ديالي وغسلته وعطرته. ومن بعداتيك لهنا عندي هاد الجيب لهنا وين اني حاطه دي لانجات. هادوما صغيورين هادوما لي لانجات لازم يكونوا معنا دائما وتانيك لازم يكونوا معنا في لو ساك. دونك البنات باش ما نكذبش عليكم هدا واش ندي معايا كوتي تاع لي سوان لي برودوي. ومن بعد في هاد الجهه هنايا عندنا الماكياج.